NMAP هي أداة تم إنشائها عام 1997 عن طريق المبرمج والكاتب جوردن ليون، وتمت برمجتها بلغات سي وسي بلس بلس وبايثون ولوا. وإنماب بتشتغل بطريقة إن هي بتبعت ريكوست للتارجت، وبعد كده بتحلل الريسبونس اللي التارجت بيبعته بعد ما بيستلم الريكوست. وعلشان تبدأ في انماب اكتب جيت كلون، وبعد كده انسخ الجيت هاب ريبوزيتوري بتاعت انماب من على موقع جيت هاب. وعلشان تبدأ في انماب اكتب انماب وحط الاي بي ادرس اللي انت عاوز تعمل له سكان، اللي في حالتنا هيكون ماشين لتراي هاكمي انا عملت لها ديبلوي. وزي ما انتم شايفين هتلاقي انه جايب عدد البورتس المفتوحة وارقامها، وجايب السيرفيس اللي شغالة على البورتات دي. إنما بتوفر العديد من الخيارات علشان تضيف flexibility للسكان، زي تاج اس في علشان الفيرجن ديتكشن، وتاج اس يو علشان اليو تي بي سكان، وتاج اس تي علشان التي سي بي سكان، وتاج اس اس علشان التي سي بي سين سكان اللي ايضا بيسمى بالستيلث سكان. بس كده الفيديو خلص. لو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتفعل زر الجرس، وده اهم حاجة عشان تكون عارف. طبعا انا عملت حساب على تويتر، فلو انت مهتم انا ان شاء الله هنشر حاجات عليه متعلقة بمجال السايبر سيكيورتي. هتلاقي اللينك بتاعه في الديسكريبشن، وهحط اليوزر نيم على الشاشة، وممكن احط على more from this page. وبس كده، مع السلامة.